ليش يطلقون على طائر الواق انه هو اخبث الطيور؟ وشنو يسوي حتى اخذ هاي السمعة؟ خليك وياي. السلام عليكم، حياكم الله شباب، ان شاء الله تكونون بأتم الصحة والعافية. رجعنا لكم بهذا الفيديو الجديد. طبعا كل عام وانتم بخير، والله يتقبل الطاعات ان شاء الله، وان شاء الله السنة الجاية كل واحد مثل ما يتمنى، وان شاء الله تكونون كلكم كاملين وتامين والحياة رجعت طبيعية. طبعا انا شفت برنامج وثائقي عن هذا الطائر وحبيت انقل لكم انه هو شي يسوي، يعني ليش اطلقوا عليه هذا الاسم، ويعني شنو الشيء اللي يسويه بالضبط بحيث اخذ هاي السمعة. بالبداية خلينا نحكي مقدمة سريعة عن هذا الطائر وهو شنو يعني بالضبط. هو اسمه طائر الواق، ينتمي إلى فصيلة الوقواقيات يمكن وموجود تقريبا بأغلب دول العالم، وتقريبا اكو منه 22 نوع مختلفة بس من نفس الفصيلة. وسبحان الله بيفت شي مميز يمكن يميزه عن بقية الطيور، اللي هو الرجل مالته عنده اصبعين متجهة للامام واصبعين متجهة للخلف. طبعا يا شباب طول هذا الطائر ممكن يوصل الى 30 سنتيمتر، يعني تقريبا يعتبر كبير نوعا ما. وهي طيور الواق بالغالب تتغذى على الدود او يرقات الفراشات بالعادة. يعني المهم نجي للزبدة، ليش سموه اخبث طائر يعني او من اخبث الطيور؟ شي يسوي بالضبط؟ يقول لك يا شباب طائر الواق هو من الطيور اللي ما تهتم بتربية البيض مالتها، يعني من تخلي بيض ما تحتضنه. فش تسوي هاي الطيور يا شباب؟ من تخلي البيض مالتها الأنثى تاخذ البيضة مالتها وتروح تطير تدور لها فدعش من أعشاش الطيور الموجودة، إلى أن تلقى لها فدعش معين يكون بيه بيض، ويكون الأب والأم لهذا العش ما موجودين. تقوم شو تسوي؟ تروح على ذاك العش، تجيب البيضة مالتها اللي هي ماخذتها، تخليها بالعش ويا هاي البيوض مال ذيك الطيور. وطبعا سبحان الله هنا شو تسوي؟ متخلي البيضة مالتها تاخذ بيضة ثانية من العش، حتى الأب والأم من يجون ما يلاحظون إنه أكو بيضة زايدة. يعني شيء عجيب سبحان الله. يعني صراحة ماكو أكثر من هيجي خباثة، بس إذا عبركم الخباثة توقف لهنا فأنتوا غلطانين، حتيجي خباثة أقوى بعد. طبعا من تخلي البيضة مالتها بالعش تشوفون انتم بهاي الصورة يعني واضح الفرق الكبير جدا بين بيضة الواق وبيضة الطيور الثانية، يعني تكون لونها شوية مختلف وحجمها شوية أكبر. وطبعا بيضة الواق تفقس بسرعة جدا وما تحتاج فترة حضانة كبيرة، يعني تفقس قبل يعني ما تفقس البيوض الثانية مال الطيور. هنا من تفقس البيضة ويطلع الفرخ مال الواق، شي يسوي هنا؟ طبعا هو الظهر مالته يعني أملس وعريض، تمام. يقوم شي يسوي يا شباب؟ يروح على البيض اللي بعده منفقس الموجود بالعش، ينطي ظهره لهذا البيض. وهو طبعا عنده رجلينات قوية، مثل ما قلت لكم الرجلينات مالته الأصابع مالته 2 اللي قدام و2 اللي ورا تساعده انه يتشبث زين يعني بالعش. يخلي البيضة هاي على ظهره ويدفعها الى ان يوقعها برا العش اللي هو موجود به. وهيك يا شباب يستمر ويا كل البيض حتى يطلع كل البيض يعني الموجود وياه من العش ويصفى هو بحده بالعش. طبعا حتسألون ليش يسوي هيك؟ الجواب جدا بسيط، حتى الاكل اللي يجيبوه الاب والام البديلين الموجودين هنا كله يروح إله وهو يتغذى عليه. شيء غريب صراحة وعجيب يعني. وطبعا حتى لو فقس البيض، يعني اكو بيض ما قدر يطلعه وفقس وياه وطلعت افراخ صغيرة مال يعني الاب والام الاصليين، يقوم شي يسوي همين؟ يحاصر ذول الافراخ بزاوية ويشيلهم على ظهره. قلت لكم انا انه ظهره عريض، يشيلهم على ظهره ويدفعهم على الزاوية الى ان يوقعهم من العش همينه. يعني بالنهاية لازم يبقى هو بحده حتى يحظى بكل الاكل الى بس. طبعا هو طائر الواق من يبدأ يكبر شوية يقدر يطير بحده، بس ما يطير، ظل بالعش، تمام. يعني حتى من يكبر شوية ظل بالعش حتى يستمرون الأب والأم يجيبوا له أكل، حتى لا يتعب نفسه ويعني نفسه إنه يروح يدور على أكل، ويظلون يجيبوا له أكل إلى أن يكبر ويصير العش ما يكفي. هنا بهاي الحالة يقوم يطير من العش ويروح يشوف دربه ويترك الأب والأم المسكينين خطية كانوا يوكلوا. طبعا اكو هواية فيديوهات ممكن تبحثون عنها باليوتيوب حتشوفكم بالضبط يعني الشغلات اللي يسويها، وشون يطلع البيض، وشون يوقع الافراخ، وشون الام اصلا تجي تخلي البيضة وتشيل البيضة وياها. ممكن بس تكتبون باليوتيوب طائر الواق وهواية حتجيكم فيديوهات عنه.
اكتبوا لنا رأيكم عن هذا الموضوع، وليش تتوقعون انه انثى طائر الواق هيك تسوي؟ يعني هل هو كسل يعني او شنو بالضبط يعني؟ بس وهذا كان ويانا الفيديو اليوم، ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. اشتركوا بالقناة وخلونا اعجاب، لانه هذا الشيء يحفزني انه انزل فيديوهات ثانية، ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. السلام عليكم.